السلام عليكم ورحمة الله، شلونكم أصدقائي؟ إن شاء الله كل بألف خير. اليوم حبيت أقدم لكم شرح عن تعطيل حسابك الشخصي. يعني مثلا عندك حساب، مثلا عندي حساب هذا وحبيت شنو أعطله فترة وأرجع ليه، يعني لظروف خاصة بيه. شلون أعطل هذا الحساب؟ يعني تعطيل مؤقت، لا ماكو تعطيل دائمي إلا عن طريق الإبلاغات. الطريقة شلون؟ أول شي نروح على جوجل، أي صفحة عندك، نكتب شنو؟ انستغرام بالعربي، ندوس بحث، نختار هاي أول وحدة، انستغرام بالإنجليزي. خاف شوي، اعذروني، خاف النت ضعيف عندي. يعني بعد ما كتبنا انستغرام ودخلنا، راح تطلع لنا هاي الواجهة، ما عليكم بيها. نروح لهاي ال log in، ندخل عليها، ندخل ال username والمعرف GG951. راح اكتب الرمز وارجع لكم. بعد ما كتبنا الرمز نسجل، نقول log in، راح يفتح عندنا. راح اوقف على ما يفتح التصوير، اوقف التصوير على ما يفتح لان النت شوي ضعيف عندي. تظهر لنا بهذا الشكل، ندوس not now، يعني هل تريد فتح بالمتصفح؟ نقول له not now. انفتحت عندنا بهاي الواجهة، نروح لآخر شي هاي، ندخل عليها، نكرر الضغط عليها. يلا يا معود. انفتحت عندنا هذه، نروح لهاي edit profile. ننزل على هاي الكتابة الزرقاء، نختار عليها، يا الله، راح تفتح عندنا واجهة، نختار شنو؟ يقول لك السبب، اختار لنا السبب، نختار شنو؟ Just need a break، يعني احتاج وقت استراحة. ندخل هنا الخانة هاي، نخلي ال password، راح اكتب ال password وارجع. بعد ما خليت ال password شو ندوس على هاي الكتابة الحمراء، نضغط عليها، يقول لي هل انت متأكد؟ نقول له okay. هسه اتعطل الحساب، هسه نروح للحساب نشوفه، نتأكد من تعطل ولا لا. هو يسجل خروج بوحده. تعطل الحساب، راح. تمام، يعني هاي الطريقة. مثلا اذا تريد ترجع للحساب بس تخلي ال user مالتك والرمز، بعد اسبوع، يومين، 3 ايام، شهر، شهرين، كيفك انت، شوكت ما يحب ترجع للحساب، بس تخلي ال user مالتك والرمز راح يفتح عندك الحساب. تمام، واصدقائك يدخلون الحساب يلقونه مثل المتهكر، متعطل، محترق الحساب. وشكرا لكم واسف على الاطالة.